قد نتفق وقد نختلف، ولكن المهم ألا نفترق. نحن بحاجة لمن يفهم اختلافنا. قد يكون أولئك هم الذين يستحقون لقب قادة. القيادة تعريفها وتصنيفها برفقة عمر الحمصي، فليتفضل مشكورا. الله يسعدك. من وقت ما نحن صغار كان بيناتنا الشخص المميز بأنه قوموا نلعب ونقوم. كان هو الشخص بذاته اللي بيحدد شو بدنا نلعب أو كيف بدنا نلعب. أكثر لعبة كنا نلعبها بالحارة هي كرة القدم، بس نجي بدنا نلعبها كان يوزعنا بهذا الشكل: أنت روح حارس، أنت روح دفاع، أنت تعال معي. على هذا الشكل كنا نلعب أيام وأسابيع. مرة من الأيام هذا الشخص ما إجي لما نلعب ما حسنا. يوميتها أكلنا الفضول، هذا الشخص شو الشيء اللي كان بيميزه عنا؟ شو الشيء اللي يعني نحن عنا يا ناقص هو عنده يا زايد؟ مرت الأيام ومرت السنين ومر علي مفهوم القيادة. أنا عمر الحمصي، عمري 13 سنة، صف 8، سوريا دمشق. القيادة هي عملية تحريك الأفراد وتحفيزهم لتحقيق أهداف الفريق. في أشخاص بتخربط ما بتعرف الفرق بين المدير والقائد. الفرق بين المدير والقائد إنه القائد بفكر للمستقبل، أما المدير بفكر للحاضر. القائد بيأدي دور، أما المدير بيأدي مهمة عليه. وأكبر فرق بيناتهم إنه المدير بيحاول إنه يتحاول إنه يتجاوز أي ثغرة أو أي خطأ، أما القائد بيحاول يعرف وين الخطأ عشان يقوي، عشان يعرف يلغيه. هل يمكن لأي شخص أن يكون قائد ناجح؟ لا. مثل ما عندنا هذا البيان، أول 2% هي الأشخاص اللي مستحيل تكون قادة ناجحة. قد ما تعلموا، قد ما صار عندهم خبرة، بيضل عندهم شيء ناقص. القائد الناجح بيضل إنه عنده كم صفة، وهن ما بتصل لدرجة إنه ما عنده، مستحيل يكسبوا هاي الصفة. أما 2% الثانية هي الأشخاص اللي انولدت بالفطرة قادة، اللي المجتمع ساعد ببنائهم، اللي ترك فيهم ميزات القيادة. أما 96% هي أغلبها نحن، هي الأشخاص اللي حاولت تكون قادة وتعلموا المهارات اللازمة. عندنا أول صفة للقائد الناجح هي تحقيق الإنجازات. أنا نزلت على المجتمع، بنيت فريقي وعندي كامل الأفراد وعندي قائد، بس هذا القائد ما عم يمشي بهدفه، ما عم الفريق بحس إنه ناقص. هذا عفوا هو ضال بقرنته، أفراد لحالهم رح يرفضوه، كأنه هو ما عم يمشي بالهدف اللي الأفراد إجوا مشانه. عندنا تاني صفة هي تطوير الذات والآخرين. هون بينقسم عنا نوعين من القيادة: القيادة الناجحة والقيادة السيئة. شو الفرق بيناتهم؟ الفريقين عندهم نفس القوة، عندهم نفس الفريق، عندهم نفس الأفراد، بس الفرق الوحيد إنه القائد الناجح سعى ليطور أفراده. فكر بالتفكير إنه أنا إذا طورت أفرادي رح يقوى فريقي. أنا بس رح أترك الفريق أو بغيب عنه كم يوم، أنا بكون تارك وراي 100 قائد، 20 قائد، بكون أنا متأكد من فريقي. أما القائد السيء هو خاف إنه يكون حدا قادة مثله، إنه حدا يستغني عنه أو يتركوا الفريق، أو يعني يستغنوا عن القائد. أما القائد الناجح هو متأكد إنه الفريق وفي إنه هن ما رح ينكروا إنه القائد، لو من دون القائد هن ما كانوا صار قادة ناجحين. عندنا مهام القائد. عندنا أول مهمة هي التخطيط. التخطيط بتجي بمعنى القيادة، إني أنا مارست كم خطة، شفت كم خطة، هدول الخطط منهم نجح
ومنه فشل. أي إنسان أو أي فريق عنده نقاط ضعف وعنده نقاط قوة. نقاط الضعف مستحيل تروح، ونقاط القوة فيني أدعمها. أنا بس أدعم نقاط القوة بيصير حجم نقاط الضعف صغير جدا قدام نقاط القوة. عندنا تاني صفة، الإبداع. الإبداع بيجي بمعنى القيادة، وإنك تعمل شيء مو مثل العادة، إنك تعمل شيء الفرق كلها ما ساوته. أنت من بعد ما تساوي هذا الشيء كل الفرق تقلد هذا الشيء اللي أنت عملته ويحاولوا يطوروا عليه. ثالث مهمة، حل المشاكل الصعبة. هون بينقسم عندي نوعين من المشاكل، مشاكل ثانوية ومشاكل أساسية. مثلا اللي احنا عنا بالكشافة طليعة، عريف، مساعد عريف، عنا قائد مجموعة وقائد وحدة. العريف ما فيه يطرد أي فرد من طليعته إلا بس يرجع عند قائد المجموعة، وقائد المجموعة ما فيه يعمل شيء من دون استشارة قائد الوحدة. ونفس الشيء بالقيادة، في مشاكل بيكون القائد معين أفراد ليحلوها، أما المشاكل الصعبة ما فيهم يحلوها إلا بالرجوع إنه يرجعوا لعنده ويستشيروا فيها. عندنا رابع مهمة، تأمين العلاقات المهمة. أنا ما فيني أكون قائد ناجح إذا أنا مالي سائل عن الفرق اللي مواجهي، أنا مالي سائل عن الفرق اللي منافسة إلي. أنا ما لازم إنه أكون أنا إذا فريق منافس إلي يكون هو عدوي، ما لازم إنه أنا ما فيني إنه أفكر تفكير إنه أنا ما لازم أتعلم منه، أنا هذا ضدي مستحيل أقرب عليه. لا، لازم القائد الناجح يتعلم من الفرق الثانية، يشوف شو الشيء اللي بيميز فريقه عن فريقهم، وفريقهم شو بيميز عنا، ويتعلموا من بعض. عندنا خامس مهمة، تشكيل الفريق ودمجه. كيف يعني؟ أنا لازم أعرف اختار فريقي. أنا عندي سيارة، أنا هي السيارة بدي اختار لها دواليب ممتازين، بس ما فيني آخذ دالوب شو اسمه شاحنة وحطه لدالوب سيارة. دالوب الشاحنة ماله سيء، بس مو قرنته بالسيارة، ومو قرنته بالسيارة. ونفس الشيء بالقيادة بيصير. أنا ما فيني آخذ أي شخص حطه بقرنة هو ماله كفيء له، هو ماله غبي، بس ما عنده الخبرة الزايدة ليفوت بهي المهمة أو القرنة أنا اللي بدي أحط فيها الفرد. عندنا سادس مهمة، تقدير وتكريم المتميزين. هون أنا عندي سويت فريق، وهذا الفريق بس نزل على المجتمع أدى تفوق ملحوظ، وكان عندي أنا كم فرد مبدعين بالفريق. أنا هدول الأفراد إذا ما بطور فيهم، إذا أنا ما بكرمهم، ما بعمل لهم شيء، بيصير عندهم هذا التفكير إنه أنا بهذا الفريق بوجودي، بيصير الفرد بيفكر أنا بهذا الفريق بوجودي من دوني نفس الشيء راح يضل. فهن بس يتقدم لهم تكريم من القائد بحسوا بأهميته، بحس بأهميتهم بالفريق، بيقولوا إنه أنا هذا الفريق من دوني الفريق ما بينجح. أنا بس إجيت عم دور عن قادة عرب، طلع لي سيدنا محمد، علي وعثمان وأبو بكر وعمر، والشيء اللي كان جامعهم كلهم إنهم إجوا من قائد واحد هو سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. والشيء اللي سيدنا محمد تركه بهدول القادة إنه بنى فيهم، إنه هو طور بالأفراد، هو خلى الخلافة تكمل. هو ما فكر بتفكير إنه أنا قائد وما في حدا من بعدي رح يجي. ومن زمان مو كتير بعيد صلاح الدين الأيوبي، الشخص اللي فتح القدس، بس كمان في شيء كان مميزه، إنه هو بس فتح القدس كان عم يقود قادة، كان هو باني قادة والشعب كله معه. بس أنا بيأسفني إنه أقول
إنه هلا لو كان في قائد ناجح ما كان صار لا هي الحروب، لا سفك الدماء، لا قتل الأبرياء. لو كان في قائد ناجح ما كان صار كل هالشي. أنا برأيي إذا بيتواجد بهذا العصر قائد ناجح، فهذا القائد رح يبني قادة، هدول القادة رح يبنوا جيل.